اليوم نسأل الناس لغز، اللغز هذا متعلق شوية بالرياضيات ومفروض انه جدا بسيط، لكن بنشوف اذا يعرفون يجاوبون ولا لا، والهدايا طبعا موجودة هني، رعاية اطياب المرشود. يلا، شلونك بالرياضيات؟ نص. نص ضرب نص كم؟ شلون نسأل؟ نص ضرب نص كم؟ نص ضرب اثنين. الله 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 الله، منو غششك؟ ما حد والله. حلو، اجابتك غلط. صدق؟ نص ضرب نص صفر. الله حلو. اثنين. اثنين، حلو حلو، إجابة. واحد واحد. واحد بعد، حلو، حمن غلط، حلو. يلا، بعطيك بعد محاولة. نص ضرب نص كم؟ نص ضرب نص ترى صعب وايد. الاسبوع الجاي يمكن. 750. لا 750 باجي بقالة. يساوي صفر. الله حلو. سالب واحد. والله شيء جديد هذا. قواك الله. صفر صفر. صفر. متأكد؟ ايه صفر صفر.